الماكياج، انا ما تحتاجيش الماكياج. ربي يخليك ليا الحاج. دير خاصك عملية تجميل. ايوا سيدي، اللي شاك في الزين ديالي والجمال ديالي يمشي يطلب ليه تقنيات الفار. تقنية الفار؟ oui كفر، الا كانت باينة ما تحتاجش لتقنية الفار. الحاج شتك من الصباح وانت كتدق عليا، اش باغي تقول؟ والو. فتيحة ما عدتيش نرجع للكسيده. اش من كسيده؟ الكسيده اللي درتي. واش كتسطع عليا ولا مال؟ وهلي بلاتي ما تقوليش لقيت زاديتي بهذا الوجه.